صباح الخير، يا صباح العسل، يا صباح المانجا، يا صباح التفاح والبال المرتاح. احلى صباح على عيون المشاهدين بتوع حط لايكات كتير كتير قد الدنيا بحل لماما سحوره، واشتركوا معاه في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من ماما سحور. النهارده يا جماعه بقى انا صحيت متاخر، وبقى يوم الكرنب دي بقى يوم 24 ساعه. انا بحشي لوحدي. الكرنب دي اسمه بطه. بطه. الكرنب ده بيبقى تخين شويه، الورق بتاعه بيبقى تخين شويه. تسلقوه ما تسلقوش قوي ولا تطلعيه ايه طري. الكرنب بيبقى اسمه ايه بطه. تسلقوه ايه لما تحس اللي هي ايه اذا اتعملت خلص اتهرت منك كده بسيط كده. البتاعه دي كانت عذبتني وانا بعمل. انا عملت واحده كرنبايه واحده بس اللي انا بعمل فيها دي. التانية اللي على الرخامه دي سبتي، قلت المره التانية بعد يوم ولا اتنين اقوم عاملاه. كرنب ده عسل قوي بس هو مسكر وحيل. على البوتاجاز بقى جبت حله، وقمت حاطه فيها شويه ميه نصها كده، وحطيت شويه ملح فيه على ما اقطع الكرنب. عشان مقطع الكرنب بقوم راح سلقه على طول اصله اول باول كده عشان يبقى حيل. ما بسلقهوش الا لما ايه الا لما كني مقليه وعامله كل حاجه يا ربك قليت. انا مقليه بقالي يومين ولا ثلاثه لما انا رحت جبت كرنب. من يوم ما جبت الكرنب، من قبل ما اجيب الكرنب والله قمت عاملاه. بتحشت بقى القلب بتاعها هون واعمل. انا كنت احطها بحالها كده بس لقيت الورق بتاعها تخين، والحله صغيره، الحله اللي انا بسلق فيها صغيره. بحش بقى الورق بتاعها بالراحه كده في حل بفصصها من بعضها، بفكها من بعضها يعني واحده واحده كده عشان ايه ما يتهرش مني. وبحوش العنق بتاعتها اللي هي الخضره دي بحوشها برضه. بحوشها بالراحه هي البتاعه دي كانت بصراحه على النبي كانت تقيله محمله، بس الورق بتاعها بيبقى تخين شويه. عسل. بحطها بقى كده واحده بواحده كده، بحطها يجي 5 دقايق كده ولا 10 دقايق على ما ايه على ما تتسلق، عشان الورق تخين. بعمل كده كرنبه كبير. بعملها بقى اول باول. حطيت عملتها هون واحده بواحده كده ولا اتنين تلاته كده، اقوم حطاها وامسكهم بردك ارص كرنب بردك زي ما انا برصه كده، بقوم رصها بردك في الصينيه، في الصينيه الصغيره دي. واخلي الصينيه ايه بميل كده عشان الميه اللي بتاع سلق الكرنب ما تقريش الورق من تحت اللي على الصينيه بعد ما يتسلق على طول. وبقلبها برضك بعملها كده بالراحه بالراحه كده بالمقصوص، وبحوش الورق اللي على الصينيه عشان ايه اقوم حاطه عليه. استنى شويه كده 5 دقايق كده واقوم ايه واقوم حاطه على الصينيه، بس ايه ما تحطوش كله ايه على بعض عشان ما يهرش بعض. بتعملي برضك ايه تفرضيه على الصينيه. تقعدي تفرضي برضك شويه كده عسل جدع يا ماما سحور. وتقلبي برضك. حشته بقى دلوقتي تصفيه خالص من المي عشان وانت بتسلقيه ما يبقاش ميه كتير في الصينيه. وتفرضيه بتبعديه بعيد عن بعضه يعني. تحطوش على بعض. دي كان السلق حلو. والتاني برضك ايه مره كده ومره كده برضك يستلق حلو برضه. اما يكون ايه اللي الورق تخين تسلقوه ايه عشان يبقى يجي حلو معاكي وانت بتحشي. عسل ماما سحوره يا جدع يا ماما سحوره. وتكمخي برضك بالمقصوصة دي تقعدي تقلبي برضك في شوية كده. اهو 10 على 10 وتقعدي تقلبي برضه حبة بحبة. هنا الكرنب بقى قطعته وحطيته على الصينية والتقلية وكل حاجة تسبيكة المحشي لازم أن تكون حمرا وحلو. وهنا البهارات احط بقى البهارات 7 بهارات وفلفل اسود وشوية ملح على كمون وشبت وكزبر. وتحط بقى وتقلبي تحط شويه وتقلبي بيهم. حطيت بردك البهارات بردك لسه هحط البهارات اهو، وحطيت الخضره بتاع المحشي ومسويه بتاع الكرنب ازاي كده بقى ما ياخدش وقت معايا. في 5 دقايق كنا مخلصين واحده. واحط بقى أنا البهارات بتاعتنا اللي دي كمون، دي فلفل اسود، فلفل اسود، دي 7 بهارات. احط منها برضه. وهنا كمون على على ملح ناعم.
تحط شويه ما كنتش حطيت في التقليه في التقديعه يعني. وهنا بقى ايه جبت البتاع الوحش بقى على طول، بقعد اقلب شويه علشان ايه ياخد من بعض. المحشي بتاعنا كان عسل. وتقلبه برضك ايه، ما تخليش فيها حاجه بيضه خالص، تقعدي تقلبي شويه يجي دقيقه كده ولا حاجه، على ما ايه، على ما التقليه الرز دي اللي تشرب التقليه، الصلصه يعني اللي انا حطيت. وتقلبه برضك وتقعدي تعملي راح احشي بقى الحل. وتحط في قرية الحل بصلي كبيره بحبيتين ايه، بتاعتين خضار بتاع فلفل اخضر. هنا بقى تحشي بقى الورق بقى في 5 دقايق كنا قاعدين اهو، حشيت وخلصت على طول. وترص بقى اول باول كده. انا جدع في الحاش. كنا في 5 دقايق كنا مخلصين وقاعدين. انا بحب المحشي ايه، احشي لوحدي كده ايه، امسمس بمكاني كده وانا قاعد فاتحه الشاشه وقاعد، ولا نروح هنا ولا هنا. وتعملها بقى ترصها واحده بواحده كده، تقعد ترص. بس ما تمليش المحشي دي قوي، لما تكوني بتعملي محشي ما تمليش الورق قوي عشان ما يبقاش محصحص منك. على طول. وغيرها في غيرها يا ماما سحور. عسل. من زمان ما كناش كلنا محشي. بعت محمد راح جاب لي فرخه دجاجه يعني، قلت عشان ايه تبقى مع المحشي. المحشي دي يا جماعه ما يبقاش حلو والنفر يتمزج منه كده الا لما يكون معاه بط. لحمه ما بحبوش مع اللحم. اما يكون بط تزداني ولا بط ملوى البغال دي يبقى 10/10. لازم انا اجيب تربيه بط، ولازم ايه بس اما العلف ينزل شويه، وهجيب لي شويه بط، 10 15 بطه بس. انا بحب اكل البط. لكن الفراخ البلديه النفر زي ما يكون بياكل فيها ايه، ياكل عدس ملوى الاصفر دي ما بحبهاش اكتر من كده. الشوربه بتاعتها احسن، العدس احسن مني. هنا بقى ايه برص بقى اول باول على طول. 10/10. جدع يا ماما سحور. وبحشي ايه، وحاطه الورقه بورقتها صغننه كده. الورق دي تخين مادام تخين بيرفع معايا الحل، بيرفع حلة المحشي على طول. لكن اللي هو التاني اللي هو كرنب البلدي بيبقى حلو. 10/10. جدع يا ماما سحور. الورق ازاي عامل ازاي حيل، ومقطع حتت صغير. واحدة بواحدة كده. وبحط ايه في الحتة اللي هي ايه خالية ما فيش فيها محشي، الحتة الواطية دي بحط فيها الحتة الواطية يعني اللي ما فيش فيها ايه ورق كتير. جدع يا ماما سحور. وتحط شوية رز صغيرين وتقطعي الورقة على قد المحشاي. عدولة بقى جهين. هي ما سابتنيش يا جماعه، انا كنت هنا قاعد ما فيش ورايا حاجه. قالت لي تعالى يا عادل اعمل معايا احنا متاخرين. قلت لها ما بعرفش اعمل. قالت لي لا هتيجي وتعمل. انا كنت عمال ابص عليها اصلا. قالت لي والله هتعمل. كانت هنا عماله تكلمني وتقول له رص كده في المحشايه على طول وحط. كنت بعمل، بس بصراحه كنت بعمل حلو بذمتك. لا والله كان عسل. بذمتك عشان ايديك يا عدول. الله يصلح حالك. انا هنا كنت دخلت معاها في تحدي اصلا وبعمل لها ازاي، يعني احنا ما كناش بنتكلم في الفيديو الاصلي وقتها. كنت انا عمال اعمل لها ازاي. بصي المحشيه بتاعتي والله مظبوطه عن بتاعتي. تقول لي يعني انت اول مره تحشي وجاي تعدل عليا كمان؟ قلت لها انا صريح، المحشيه بتاعتي تحس ان هي عدله كده. انت بتاعتك مش معدله ليه؟ تقول لي ما هو لازم يا ابني تكون كده. قلت لها والله يا حظها بقى. هو خايف برضك لسه اول مره يحشي. بص مظبوطه ازاي. وانا بديها لها وهي ترصها. ده المحشي ده لا تاكل المحشي ديت يا عدوله انا اكل المحشي من ايدك يا عدول. الله يصلح حالي. بس بقى على طول بعمل معاها وبساعدها يعني. قلت كده ايه، احنا في البيت يعني يا جماعه مع بعض، واحنا اسره كلنا بنكمل بعض. لو واحد مثلا محتاج مساعده لازم احنا نساعد بعض يا جماعه في الاول وفي الاخر. فبدات بقى كده ان انا اساعدها. بصوا انا بطيء شويه بس مش مشكله. اهو على ما هو يعمل واحد يقول انا عملت ست. كنت انا عمال اوريكم وكنت مبسوط من شكلها بصراحه. بدات بقى ايه اهي، وبدات ان انا ارص كده على طول مع ماما سحور. لازم ان احنا نساعد بعض من الاخر، نساعد بعضنا كده. هنا بقى ماما سحوره بتقول بص المحشيه بتاعتي من بتاعته. عماله بقى تتكلم. انا اول مره اعملها فما تتقليش عليها ولا حاجه. وعلى طول وبعمل بقى ايه وبتعدل عليا كمان وبتحط. بس قلت ايه اما احاول اخد التجربه عادي يا جماعه، مش مشكله ومش عيب لما بعد كده بقى انا تمشي معايا على طول. لا لا البتاع ده متعب بصراحه. انا مش عارف انتوا قد ايه عندكم طول بال.
انا ما اعرفش قد ايه انتوا كلكم كده، والامهات واخواتنا وحبايبنا وكل الناس اللي بتعمل محشي عندكم طولة بال تقعدوا تحشوا في حله المحشي ازاي اه. ازاي. بصراحه يا جماعه ده عايز طولة بال قوي ايوه. بصراحه، يعني متعب قوي في الحشي. يعني بجد كتر خيرك يا ست الكل على الايام الله اللي فاتت دي يصلح حالك. كلها. كل حله محشي بتفضلي تحشي فيها كتير. انا ليا بركه الا انتم. ربنا يخليكم. وانتوا يا جماعه برضو الكلام ليكم مع ماما سحوره، يعني بجد كتر خيركم وربنا يبارك في عمركم يا رب، اللهم امين. هنا بدات كده ان انا ارص. انا ما عرفتش قيمه حله المحشي ان هي بتاخد وقت غير لما انا ايه جربت. ايوه. يعني انا عملت شويه كده مع ماما سحوره، حسيت ان هو تعب بصراحه، بصراحه تعب. عشان تعذروني شوي. ومحمد جه بعد التصوير برضه عمل معانا شويه، اه. وكنا عمالين نهزر ونضحك كلنا. طبعا يا جماعه مفيش احسن من لما يكون العيله مع بعض، لما يجي يعملوا حاجه نقعد بقى ان احنا نهزر ونتكلم. اه. بنحس وقتها ان الحاجه بتخلص بسرعه بصراحه والله. هنا على طول بقى بدات كده ان انا الف مع ماما سحوره وخلاص، اعتبر خلاص خلصنا. هنا بقى كانت الحله خلصت ايوه بعد مرور خلينا الحل. فتره، ايوه. بعد مرور فتره من الزمن يا جماعه. هنا بقى جبت الحله وراح اولع على ايه، دور عدول ايه خلص. ايوه خلاص. هنا دخلت هي بقى تعمل الفراخ. راح بقى ايه اولع على الفراخ الجميله بتاعتنا دي. هنا بقى جبت نقطه زيت صغيره مع هنا شويه بهارات فراخ ومستكه وحبهان ورق لورا والسبع بهارات، حطيتهم على بعضهم بقى وايه واقلب ايه في البتاع اللي في نقطه الزيت اللي انا حطاه، واقلب بردك شويه، واقوم حاطه رجعه تاني مقلبه ايه، حاطه الفراخ عليه واحده بوحدتها كده. احط ايه اللي وراك والحاجات يعني ايه بتاعتي اهو، واسيبها بردك شويه لما تتعمل في البتاعه دي، واقلبها بردك شويه. قال يا ماما صح. وهنا الكبايد والقوانص حطيت بردك واقلب، استنى شويه كده واقوم اقلبها 5 كده عشان ايه تاخد من الحاجات اللي انا حطاها، من البهارات بتاع الفراخ. البهارات بتاع الفراخ يا جماعه بتخلي ريحه الاكل حلو، يبقى له شمخه كده ايه وحلو، يبقى عسل. اه. وتقلبه وتقوم مطفيه بردك ايه، تعمل وتحط 3 حبايات طماطم وبصلي، وتقوم جايبه وتقوم ايه عاملاها بقى، تقوم حاطه عليه وتسيبها تتغطى بقى شويه 5 كده، وتجيبي حله ولما الميه تغلي وتقوم ايه بدل ما تزودي بميه ساقعه لا تزودي بميه سخنه عشان تغلي بسرعه، عشان ما تزرقش الحله معاكم. الميه السخنه ما تزرقش الحله، ساقعه هي اللي بتسقع اللي بتخلي ايه اللي الحله تزرق. اشوف البهارات بتاع الفراخ لما عملت ازاي على وش الميه بقت حلوه عسل، شكلها جميل ازاي، والميه غلت على طول. اهم حاجه الفراخ يكون مغسوله كويس، والدجاج وكل حاجه ايه تبقى حلوه، بتحطوا كل حاجه الطماطم والفلافل بتاعتها وكله، بحيث لما تيجي تولعي تبقى ايه تخلصي الكلام، وتحط بقى ايه خلصنا بقى ايه الفراخ استوى. نروح نعقد للمحشي، المحشي بتاعنا حله المحشي الجميله دي، وتحط بقى شوربه، بس تحط تزودي شويه شوربه كتار عشان الكروم بتخير. اول ما الفراخ قربت تستوي كنت حاطه لها الملح قبل ما الفراخ تستوي، عشان تستوي الملح الفراخ تشرب من الملح، تبقى جميله وحلوه. هنا بقى راح اقعد على المحشي، اقعد للمحشي بقى وتهز، كل ما تهزي يخس الميه بتاع الشوربه بتاعته منه، عشان ايه يبقى ايه جميل. وتزودي بردك الشرب في 5 دقايق ايه، تقوم حاطه البتاع اللي الشرب البتاع اللي المحشي، وهيغلى على طول. وهاخده بقى واولع عليه، ومجرد ما ينشف يعمل من الميه شويه تقوم مطيه عليه البوتاجاز عشان ما يتلهبش منك ما يتحرقش، تهدي عليه البوتاجاز خالص. وانا كنت بشوف الورق مستوي معاه ولا ايه. شايفين شكل المحشي عسل ازاي، كمان عدولي حطوا ايده في المحشي. لا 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 مش للدرجه دي يا ست الكل، ربنا يكبر بخاطرك يا الله رب. يخليك يا جماعه يعني عشان عملت 3-4 صوابع كده ساعدتها فيهم تقولي المحشي طلع جمال عشان لا انت والله اللي عشان عملت؟ انت اللي حطيت ايدك في المحشي يا عدولي، ايدك فيها بركه. الله يصلح حالك اه يا ست والله. الكل. انت البركه كلها والله. الله يبارك فيك. بص يا جماعه بقى شكل المحشي بجد ما شاء الله، يعني تسلم ايديك يا ست الكل. تسلم يا حبيب قلبي. والفراخ يا جماعه ما فيش احسن من الفراخ، يعني الفراخ بجد جميله، وكمان حمرتها خدت لون ذهبي أيوة. حلو برضه. هي ما بتحبش تحمر الفراخ قوي، وده احسن حاجه. عاوزكم بقى النهارده تدعموا بقى ماما سحوره بلايكات كتير، قد الدنيا بحال. هم يحطوا لك النهارده لايكات كتير، وتفضلوا بقى تغدوا معانا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ومع السلامه. مع السلامه.